طيب تفضلي حوض بدك تفضلي الهدوء. اجتمعنا نحن وجاراتنا بالمخيم لحتى نعمل حلو العيد. هون بالمخيمات ما في بهجة للعيد، بس الواحد مشان نفرح الأطفال. عيد ما في والله العظيم، عن جد والله ما بنبني غير البكاء. من هلا متوقع كنت حاطه حزن وعم ببكي والله العظيم. كل من عالم كل صارت العالم مشاشطه، والعالم كلها صارت تحت نجمي. القرايب والاخ والاخت والعالم كلها تهجرت، يعني هذا الواقع.